السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس تعليم عتيق السنة الثانية إعدادي. الدرس ديال اليوم غنشوفو الدرس ديال لا كونجيغيزون être, avoir les verbes du premier groupe à l'imparfait. يعني غنشوفو l'imparfait وغنشوفو فيه être, avoir et les verbes du premier groupe. كنعتذر على هذا التأخير نظرا للظروف اللي هي خاصة. كانت لنا الدروس السابقة اللي تم وضعها يعني اللي تم الوضع ديالها في القناة ديالي أنها كتستافدوا منها. قبل ما نبدا الدرس ديال اليوم ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد ممكن من المشاهدين. على بركه الله. لامبارفي، اول حاجه غنشوفوا لامبارفي. شنو هو لامبارفي؟ شنو هو المعنى ديال لامبارفي متى كيتسال؟ اول حاجه لامبارفي سي ان طون دو باسي. لامبارفي سي ان طون دو باسي. بيان، كيتستعمل في لا ناراسيون. سي ان طون دو ريسي. هو زمن ديال ريسي، يعني الحكايه، القصه. يعني الا عندك قصه وفيها الحكي، يعني كتحكي شي قصه، ضروري كتلقى فيها لامبارفي. بيان، سي ان طون دو ريسي، سي ان طون دو باسي. بيان. لا تيرمينيزون ديال لامبارفي معروفه بطبيعه الحال، غندير لهم تذكير. La terminaison de l'imparfait هي AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. نعيد، يعني غادي نعاود. La terminaison de l'imparfait هي AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. هذه هي لا تيرمينيزون ديال لامبارفي. اليوم غنشوفوا لامبارفي être, avoir et les verbes du premier groupe. بطبيعة الحال ما غاديش نقدروا نديروا جميع الافعال، غنديروا غير دو زيكزومبل ديال لي فيرب دو بروميير جروب. اول فيرب غنشوفوا هو لو فيرب être. être, j'étais, AIS, tu étais, AIS, il était, AIT, nous étions, IONS, vous étiez, IEZ, ils étaient, AIENT. Oui. J'étais, AIS, tu étais, AIS, il était, AIT, nous étions, IONS, vous étiez, IEZ, ils étaient, AIENT. هذا بالنسبة للأوكسيليير être. Avoir. J'avais, AIS, tu avais, AIS, il avait, AIT, nous avions, IONS, vous aviez, IEZ, ils avaient, AIENT. Oui, le verbe avoir à l'imparfait. J'avais, AIS, tu avais, AIS, il avait, AIT, nous avions, IONS, vous aviez, IEZ, ils avaient, AIONT. هادو بالنسبة être و avoir. Chanter اللي هو يغني، chanter. Je chantais, AIS, tu chantais, AIS, il chantait, AIT, nous chantions, IONS, vous chantiez, IEZ, il chantait, AIENT. Oui, le verbe chanter, ER, كنحيد ER وكندير la terminaison ديال l'imparfait. Je chantais, AIS, tu chantais, AIS, il chantait, AIT, nous chantions, IONS, vous chantiez, IEZ, il chantait, AIENT. هذا بالنسبة للverbe chanter. crier. هو يصرخ. القاعدة ديال لي فيرب دو بروميير جروب إلا غنصرفهم لامبارفي كنحيدو ER وكنزيدو لا تيرمينيزون ديال لامبارفي. ولكن crier ردوا البال. crier إلا حيدنا ليه ER كيبقى CRI، يعني كنحيد ER وكنزيد لا تيرمينيزون ديال لامبارفي. Je criais, tu criais, il criait, يعني je criais AS, tu criais AS, il criait AIT. ردوا البال nous ou vous. علاش؟ حيت اصلا في لو راديكال دو فيرب، يعني في الاصل ديال لو فيرب كاين اي، داكوغ؟ يعني لا تيرمينيزون ديال نو و فو كتبدا باي، يعني الا عندي نو و فو كندير جوج ديال ايات،
اي ديال لو راديكال ديال لو فيرب وكاينه اي ديال لامبارفي لا تيرمينيزون ديال لامبارفي يعني جو كريي اي اس tu criais AIS il criait AIT nous crions ماشي nous crions nous crions كاين واحد جوج ديال الايات الاول كاين في لو فيرب يعني لو راديكال كان في الاصل هاد اي كاين يعني كاينه في لو فيرب كنزيد عاوتاني واحد اي اخرى حداها باش يكون عندك جوج ديال الايات وحده ديال لو راديكال دو فيرب وحده ديال لا تيرمينيزون ديال لامبيرفي وكتقرا نو كريون نو كريون نو كريون فو كريي يعني نو وفو فيها جوج ديال الايات في لامبيرفي كريي فيها جوج ديال الايات حتى لو فيرب فيريفيي حتى هو فيه في الاخر يعني جميع الافعال اللي كيكون في الاخر ديالهم اي او ار يعني قبل من او ار كاينه واحد اي ديال لو راديكال دي فيرب جميع الافعال اللي فيهم اي او ار في الاخر بحال فيريفيي كريي في لامبارفي كيكون فيه جوج ديال الايات في نو اوفو جو كريي اي اس tu criais AIS il criait AIT nous crions اي او ان اس ولكن كاينه جوج ديال الايات جوج ايات اي او ان اس vous criez اي او زد il criait AIENT يعني هادشي اللي عندنا بالنسبه لامبارفي غادي نعاود يعني بعجاله لا تيرمينيزون ديال لامبارفي AIS AIS AIT IONS IEZ AIENT سي ان طون دو باسي هو زعما الماضي كيتستعمل في لا ناراسيون علاش باسكو سي ان طون دو ريسي هو من بين الازمنه اللي كنستعملوا فيها ريسي يعني في القصص الا كنسردو كنديروا السرد لا ناراسيون كذلك عندنا واحد القاعده اللي بانه كنديروا جوج ايات في نو اوفو الا جاب لنا عندنا فيرب اللي فيه في الاخر اي او ار هو سي ان فيرب دو بروميير غروب فيه او ار ولكن قبل من او ار قبل من ديك او ار قبل من او كاينه اي بحال كريي فيريفيي كاين اي او ار يعني الا عندك لو فيرب ديال بروميير غروب فيه في الاخر او ار بطبيعه الحال ديال بروميير وقبل منه كاين اي نو اوفو كنديروا جوج ديال ايات هذه هي في نو اوفو بوحدها فاش كيكون دوبل اي جوج ديال ايات نو اوفو كنديروا جوج ايات بحال اوبليي كذلك لو فيرب اوبليي لو فيرب اوبليي كنديروا جوج ديال ايات في نو اوفو علاش حيت عندنا اي ديال الاصل ديال لو فيرب وعندنا لا تيرمينيزون ديال نو اوفو فيها اي او ان اس اي او زد داكوغ هادشي اللي عندنا يعني في هذا الدرس لا بارفي هو سي ان طون كي سامبل عندنا غير اتر و افوار وجوج ديال لي فيرب ديال بروميير جروب خدينا مثال ديال شونتي كنحيدو او ار وهذا اللي فيه اي او ار سي ان فيرب دو بروميير جروب وعندنا واحد اي اللي هي لو راديكال الاصل نو اوفو كنديرو فيه جوج ديال الايات هادشي اللي عندنا في هذا الدرس نتمنى ان الدرس مفهوم عندكم شي تعليق شي اقتراحات شي ملاحظات ما تنساوش تكتبوها لي في اسفل الفيديو ديروا لايك كنتمنى لكم التوفيق السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته